хочу лишь с тобой секунды до вечности. И назад хочу лишь с тобой в дальние дали с собой. И назад вот она, любовь залетая самой заветная. Ты единственная моя заветная. Без тебя единственная жизнь. Без тебя травы клонятся, будто молятся. Я склоняюсь пред тобой, будто молятся. Я склоняюсь пред тобой. И не надо мне, и не надо мне, не надо мне судьбы другой. И не надо мне судьбы другой. قولي خان بيأكد خيانة زليخة لحتى يتهرب من العقاب وبيبعتوها على زنزانة المحكومين بالإعدام. عمر بينقذ أيقول من السم اللي عطاها إياه الدكتور بأمر من دينيس. السلطان بيقترح على آلتان يلعبوا شطرنج والشرط هو حياة زليخة. عود هون. وانت لوين رايح؟ أنا ما رح طول. تعطي هالورقة لصاحب البيت وهو بيساعدك. أنت ما رح تجي معي؟ أنا لازم أرجع على القصر. هو شخص منيح ولا يهمك. ما عاد عندي ثقة بأنه الناس منيحة. مو مزبوط. شوفي كم حدا عم يساعدك. وفي أكتر من حدا بده يقتلني. هون ما حدا رح يخطر له يدور عليكي، لهيك انتي بأمان. روحي. حلوة كتير ما هيك؟ ايه حلوة. ومين عايش هون؟ واحد تاجر، هو ومرته. هالتاجر عن جد محظوظ. ايه معك حق. لكن ليش قالوا لي عنك؟ ما بتهتم بالبنات؟ بهتموا كتير كمان، بس أمي منعتني إني أطلع عليهم. إمتى شيل هي عن عيوني؟ بعد شوي. امشي. في حدا هون؟
طيب ليش غطيت لي عيوني؟ منشان مصلحتك، لحتى ما تعرف وين كنا وتقدر تخبر حدا بشي. أنا من غير هيك ما كنت رح أحكي لحدا، ولا أنت مفكرني شخص غبي؟ لا ما قصدي هيك، بس أحياناً أذكى الناس أحسن لهم ما يعرفوا. طيب هاي المرة اللي طالعناها من القصر عن جد هي الخادمة فاطمة؟ اسكندر، وعدتني ما تسأل ولا سؤال. بس أنا ما عم أسألك ليش عملنا هيك. طيب قل لي هي عايشة؟ أنا سمعتك عم تحكي معها. ايه حكيت، بس أحسن لك تنسى هالقصة. تعرف ليش اجيت لها؟ لا ليش؟ ليك أنت سمعت عن السلطان هارون الرشيد؟ إيه كان يطلع من القصر ليشوف حياة الناس البسيطة كيف بتكون. تعمل هالشي؟ اتمشى بالليل بالشوارع؟ إيه طبعاً بدي أجرب هالشي. ألتان؟ ساعدني يا محترم، ولادي بدهم ياكلوا، بصراحة ما معي مصاري لحتى طعميهم. بس أنا ما معي مصاري. طيب أنت شو رأيك أعطيها الخاتم يلي هداني يا أبي بدال المصاري؟ ما في داعي لأنه رح يعرف مين بتكون. وكيف بدنا نساعده لهذا الشحات؟ اسكندر، أحياناً مو كل شي بتشوفه بيكون حقيقي. شكلك أنت مو حابب إنه يعطيني مصاري. هالشاب ما معه أبداً هلأ، بلكي المرة الجاية. سمعتوا شو قال؟ ما معه مصاري، والأفندي لابس لبس بتقول عنه وريث السلطان سليم. طيب إذا ما قدر يشتري أكل لعائلته شو رح يعمل؟ أنا بأكد لك إنه مانو فقير لهي الدرجة يا اسكندر، ويمكن أصلاً ما عنده عيلة. لكن ليش هو قاعد وعم يشحت بالشارع؟ لأنه شحات، هي شغلته. كل واحد بيختار كيف يطالع لقمة عيشه. شلون؟ بس معناها هيك هو عم يكذب على الناس. الناس ما رح تزعل من هالشي، العالم هيك بتنبسط لأنها عم تساوي عمل خير، والشحات بياخد مصاري، أيوة. وهيك العدل. يا شاب، شو رأيك تجي أنت ورفيقك معنا؟ رح نتسلى كتير سوا. يا إلهي شو هاد؟ مين هي المرأة؟ مين بتكون؟ هاي تعوا كلكن لهون. يا خانم في ليش نايمة هون؟ ها؟ وينكن ليش ما عم تسمعوني؟ ها؟ مين هالمرأة؟ قولوا لي. شو هالمصيبة؟ هي المرة بشهرة. شو بدنا نعمل فيها يا بيك؟ طالعوها على الغرفة، ما بيصير تضل نايمة هون. على أي غرفة منروح؟ شو هالسؤال الغبي؟ على أي أوضة فاضية؟ أوضة آلتان. يلا. هاد يلي كان ناقص. من وين اجت لعنا؟ شو يلي عم يصير؟ ها؟ فعلا شي بحير. ها؟
سمعان شي؟ شو ما عم تتنفس؟ عم تتنفس يا بيك. طيب شو في؟ ليش ما عم ترد علينا؟ لأنها نايمة شكلها تعبانة. طيب شو اللي جابها لهون؟ أصلاً من وين إجت؟ ومين بتكون؟ أنا لازم روح خبر الشرطة. ما في داعي للشرطة. هاي زويا، زليخة، نادولا لماريسا. شو عم تستنوا؟ نادوا على ماريسا بسرعة. زويا، هذا أنا، فيقي وتطلعي فيني. زويا، تيموفي، منيح كتير إني شفتك. وين أنا؟ يا خانم، طمني أنت هون ببيتي. بس كيف إجيتي على بيتي؟ ألتان جابني لهون وقال إنكن أكيد رح تساعدوني، وهي هو بعتها معي. شفتي آلتان؟ هربت؟ كيف قدرت تهرب؟ خيانة؟ متفقة مع الحراس؟ الحارس والجلاد حكوا قصص كتير غريبة، مستحيل هاي القصص تفوت لأي عقل. أمرت يعاقبوا الاثنين. هذا الصح. مين بيعرف كمان إنها هربت؟ رئيس الحرس شريف بيك، بس ما رح يحكي شي. شو قالوا الحرس عند البوابات؟ طلع حدا بالليل من القصر؟ الحراس عم يحلفوا إنه ما طلع ولا بني آدم عايش من القصر، وشريف بيك بيأكد هالحكي. كان على البوابات بالليل بذات نفسه. مو معقول هذا الحكي. معناتها هي ساحرة، مزبوط عمر؟ أنت مقتنع؟ طبعاً لا. مو موجود بالقصر ممرات سرية؟ إيه موجود. ما بيعرف فيهم غير ناس محددين، بس الناس يلي مقربين كتير من السلطان ويلي قضوا حياتهم بين هاي الحيطان. وأنت منهم؟ إيه منه. شو مفكر إني ساعدت مجرمة لحتى تهرب يعني؟ لا مو هيك. شوف شو رح نعمل. رح نقول إنه زليخة وهي موجودة بالسجن قررت تنتحر مثل ما كنا ناويين. طيب والسلطان؟ السلطان ما رح يسأل شو عم بيصير لأنه ما بيحب يتضايق أبداً. وإذا هي رجعت على القصر بعد ما تولد ابنها؟ خليها بس تجرب تجي لهون. ساعتها فعلاً رح نعلن إنها طلعت ساحرة، وإنها كل ليلة بتمرق من بين الحيطان يلي بالقصر وبترجع تعيش بعد ما تموت. ما في داعي تعاقب الحارس، هو رح يأكد الموضوع. مو ظابطة. هلا ما عاد يمشي الحال أبداً. برأيك هي كيف قدرت تهرب؟ في مين ساعدها لتهرب؟ خلينا نفكر. مين ممكن يكون بحاجتها؟ الشخص يلي مفكر إنه ضحك علينا كلنا. غلط السلطان لما ترك قولي خان. أنا رح أمرهم يفتشوا قصر مصطفى. لا تضيع الوقت. قولي خان ما رح يعمل هذا الشيء. الجبان ما بيعمل هالتصرف. فعلاً معك حق يا أميرتي الحلوة. شو اللي عملته؟ أنت كشفت الملك. معك حق، بقدر رجعه؟ فكرت منيح بالخطوة؟ ايه. وهي مات. شبك اسكندر، خسرت مرتين ورا بعض. مالك نايم منيح؟ لا ليش شبك، أنت مريض؟ لا، أنا تمشيت بالليل بالمدينة، شفنا الشحادين والبنات يلي بيرقصوا والمرة يلي مشطت شعرها. ثواني. ماما ما سمحت لي أحكي عن هالشي. مرضك عم يتأزم أكتر.
شو رح يصير فيك بس موت يا ابني؟ مين رح يقدر يحميك ويدير باله عليك؟ روح على غرفتك ارتاح. ايه وهيك ألتان هو اللي وصلني لهون، وبعدها رجع على القصر. بس هاد يلي عم يصير معجزة. معقول آلتان وريث السلطان التركي؟ وأنا يلي كنت مفكره من الخدم؟ ووافق على هالشي؟ هو بده يصير السلطان؟ وليش لحتى ما يوافق؟ ورح يتزوج عن قريب بنت من عائلة معروفة، هي رفيقتي القديمة آيغول. آيغول كانت من قبل خطيبته لغولي خان، وهلأ ألتان. وحدة مصلحجية. خلص انسي كل شيء زليخة. تعرف إنهم اتهموني بالخيانة؟ وغولي خان أكد هذا الشيء لكل العالم. ماني مسامحته. شو تعذبتي يا مسكينة؟ لا تتضايقي، ما بيسوالك الزعل. ماريسا جيبي لها مي. غولي خان، غولي خان، سمعت الأخبار؟ زليخة ماتت بالسجن. طيب ليش؟ شو السبب؟ ما بعرف، عم يقولوا إنها انتحرت، بس ماني مصدق. أنا بعتقد إنه هن تخلصوا منها ومن طفلة، وهذا بيعني تخلصوا من طفلك. أبي خلص، بترجاك لا تحكي بهالسيرة، ولا ممكن يقتلوني. وليش لحتى يقتلوك؟ ما فهمت. زليخة ميتة بالنسبة لإلي من وقت طويل، وعقولة الروس لروح السلام. أنا بعرف كتير منيح إنه عندك كتير أسباب لتعيش هالمعاناة. ألتان، آيغول، وهلا زليخة. كمان إدمانك على المشروب مو منيح أبداً، ما رح ينتهي على خير. أنا بطلب منك تبطل المشروب. اطلع هنيك، الانكشار الأسود. هربوا يلا بسرعة. هلا بيجوا حراس الحدود وبياخدوكم على مكان آمن. شكراً إلك. مين أنت؟ أنا المنقذ. قبل ميت، أنا طبعاً بتفهم إنك بهي الأيام مشغول مع بيك تاني، وكمان في عندك كتير أعمال. بس أنا عن جد هلأ محتاجك. خبرني كيف صارت صحة غولي خان.
أنا جاي لهون خصوصي لحتى أحكي بوضعه. أنت بتعرف كتير منيح شو عيبه، وخاصة بالفترة الأخيرة ما عاد يقدر يسيطر على حاله. ما بعرف شو بدي أعمل. عم يضل سكران وعم يضرب الخدم والكل خايفين منه. ايه، ما أنا شفته بعيوني. مثل ما بتعرف هون مليان جواسيس، وفي كتير إشارات استفهام على تصرفات غوليخان، وأكيد رح يوصل خبر للسلطان، وهو قريباً أكيد رح يأمر إنه يسجنوه. عم بفهم ومقدر مخاوف حضرتك. كل ساعة بتمر وكل لحظة بتمرق بخاف إنه يصير معه أي شيء. لو إني بلاقي شخص مخلص وقليل الكلام لحتى يضل جنبه ويعتني فيه منيح وما يسمح له يعمل أي مشكلة. لازم الخادم هاد يكون روسي. وليش لازم يكون روسي؟ لأنه هالشعب أصلاً بيشربوا، ولهذا السبب عندهم فكرة كيف لازم يتعاملوا مع السكرانين. يعني متعودين ومو شاطرين بتعلم اللغات، ومثل هيك خادم رح يكون قليل الحكي وما رح يقدر يخبر أي حدا شو عم يصير بالبيت. عجبتني الفكرة، فعلا الطريقة كتير منيحة. بس المشكلة وأنا موجود هون ما بعرف كيف رح أقدر لاقي هيك شخص بروسيا. والله مو شرط تجيبه من هنيك، موجود بتركيا روسيين كتار. قبل ميد أنت عن جد رديت لي روحي. هالشي بيسعدني يا بيك. قل لي كيف بس، يعني حضرتك أنت ما خفت تجي على هيك بلد غريب وتبلش فيه من الصفر؟ يعني أنا مشرد ومو سائل، بس أنت كان ممكن إنك تفلس وتخسر كل ثروتك. صدقني أنا خفت كتير، أكيد بدي خاف. يعني خايف بس لازم كفي. تجار يلي مثلي إذا ما غامروا ما رح يربحوا شيء، وأنا أكيد عملت حسابي بكل شيء. سألت واستفسرت وطلبت من واحد تركي يكتب لي رسالة تزكية قبل ما أجي، ولو تعرف قديش هلكني هالتاجر لحتى كتب لي رسالة التزكية هاي. سيد أليكسيفيتش اجى لعندك قبل ميد بيك. خليه يجي، هلأ كنا بسيرته. هلأ بتشوف هالمحتال يلي حكيت لك عنه. السلام عليكم يا سيد كوليشوف. أهلا وسهلا فيك، شرفتنا قبل ميد بيك. تفضل شاركنا هالقعدة الحلوة. مشكور. تفضل ارتاح. رح أقعد معكم. مبروك. شايف دبرت أمورك والشغل ماشي على 24. الأمور تمام، ماشي الحال. الشكوى حرام. لأنه أنا كتير انبسطت لك وبتمنى لك أنه تزدهر تجارتك أكتر على أراضينا. شكراً كتير لك. وحضرتك قبل ميد بيك مريت لتتمنى لي الازدهار بتجارتي ولا مشان شي تاني؟ دقيق الملاحظة يا أليكسيفيتش. طبعاً في عندي شغل. بدي أسألك سؤال، يا ترى في عندك شي خادم روسي يكون منيح مشان يشتغل ببيت عيلة تركية معروفة؟ ليش يعني بتركيا ما عندكم خدم مناح؟ لا، مو هيك الموضوع. القصة مو بسيطة، معقدة، حتى فيني أقول من وراها بلا. زعجتك شي؟ لا، قولي لي بدك شي؟ أنا سمعت صوت وبتوقع هاد صوت قبل ميد. أنا خايفة، يمكن عم يدور علي.
وليش خايفة؟ ما هو ساعدك بالأول. أنا ما بعرف ليش هو عمل هيك معي. أنا ماني مرتاحة أبداً. ما عاد صدق حدا. طيب روحي على غرفتك واقفلي على حالك. السيد أليكسيفيتش ما رح يحكي، روحي لا تخافي. رح كون كتير ممنونك. معنى هالحكي إنه رح يخدم بالقصر؟ تقريباً تقدر تقول إيه. بصراحة أنا ما بعرف مين ممكن إني أقترح عليك، لأنه كل يلي عندي ما فيني استغنى عنهم. طيب وظفوني أنا. وشو بدك أنت بهالشغلة؟ جربت تكون خادم من قبل؟ تعرف قديش صعبة هالشغلة؟ وكمان بدولة غريبة؟ ما بتعرف لا وين بتروح ولا وين بتجي. لا تخاف علي، بعرف دبر حالي. ما رح ضل طول عمري وأنا هيك عم لمع جزمات يعني. وهون أنا قاعد عندك بدون ما أشتغل، مو تعبان بأكلي. الشغلة مو بسيطة. هذا البيك طبعه صعب كتير، وإذا سكر ممكن يجن جنانه على الخدم. أنت لا تاكل هم، مرق علي أصعب من هيك. بس ما بدك تحكي ولا كلمة. ما حدا لازم يعرف شي بنوب عن اللي عم يصير بالبيت. ما رح أحكي بنوب، ورح كون خادم مخلص. وظفوني بس. مثل ما بدك، بس ما كان في داعي لهالشي. امتى بتقدر تبلش؟ إذا بدك من هلأ، ما في داعي للتأخير. طيب، أنا رح أرسم لك مخطط كيف تلاقي بيت مصطفى بيك، وهنيك بتقلن قبل ميد يعني أنا بعتني لأخدم غوليخان بيك. حفظت؟ قبل ميت بعتني. إيه قبل ميت بعتني أخدم غوليبان بيك. غوليخان بيك. إيه غوليخان بيك. روح يا تيموفي، بتمنى لك التوفيق. لا تنسانا وطل علينا دائما، لأنه أنا بحترمك. وإيمت ما بتحب ترجع هاد بيتك. أنا بدي أتشكرك من كل قلبي لأنك سكنتني عندك، وعلى الخبز والملح. عن جد شكراً كتير. شو عاملة بحالك؟ ليش قاصة شعرك؟ وليش لابسة هيك أواعي وطالعة كأنك صبي؟ عندي شغلة مهمة. تيموفي رح نروح سوا. بس ما حدا طلبك. إذا حدا سألك عني بس قلن إنه ماريسا رجعت على روسيا. خلينا نروح. لك شو هاد الحكي؟ استني. شو بدي أعمل لحالي مع هاي التركية؟ المخلوقة حامل بشهرها. آخ. أنا ماني عم بفهم أنت شو ناوية تعملي وليش هيك متنكرة؟
المهم بتحكي مثل ما قلت لك، أنا أخوك واسمي غريغوري. يعني أنت مفكرة إذا تنكرتي وعملتي حالك شاب رح يشغلوكي عندهم فوراً؟ بيشغلوني لأنه اللي بيهمه لمصطفى إنه غولي خان يهدى شوي. أنا ما عم بفهم شو بدك بكل هالروحة. لأنه مصيري رح يتقرر ساروكا. أنا بدي يصير غولي خان هو السلطان. هيك أمنية بدها الساحرة اللي تحقق لك إياها. بس أنت قولي لي شو رح تستفادي؟ لأنه ساعتها ألتان ما رح يوصل للعرش. إذا هو الوريث رح يزوجوه بنت تركية وأنا وقتها ما عاد رح شوفه. أنت شو مفكرة؟ بإيدك تقرري يلي رح يحكم تركيا مين بيكون؟ إيه القرار بإيدي أنا. يلا نروح. شو؟ كيفك هلأ؟ ماشي الحال. ماريسا يلي على أساس مرتي هوب طبشت الباب وراحت، لبست مثل الرجال وما بعرف لوين راحت. أكيد راحت تدور على مشاكل جديدة وأنا بعدين لازم حلن وراها. مو وقته، لا تكوني بدك تولدي، اوعك تعمليها. نادي للدكتور. لا ما في داعي للدكتور، لأنه ما لازم حدا يشوفني. إيه بس لازم نعمل شيء. خطرت لي فكرة، أنا رح ساويها. كل شيء بإرادتك يا رب. خلصها وارحمها يا رب، يا رب ارحمها وساعدها يا رب وسهل عليها. ما ارتحتي؟ طيب هلا شو العمل؟ يا ربي ساعدنا، بترجاك يا ربي، أنا ما بعرف أي شيء. يا رب يا رحيم ساعد هي المرة المسكينة، ساعدها يا رب ساعدها. جيت بوقتها يا إلهي. شايف؟ يا إلهي الرب هو يلي بعتك لعنا، ساوي لها أي شيء، بترجاك ساعدها. أنت بتدبر حالك. شو؟ لا تعمل هيك، كل شيء عملته ما نسيته. وهلأ اسمعني، أنا عم أحلف لك ما رح أذكر الماضي. شو؟ ساوي أي شيء، أنا بترجاك ساعدها. شيل مي سخنة كثير وشراشف نظيفة، يلا روح. وأنت تعرف شو رح تساوي؟ أمي كانت بتولد. اهدي. ماشي ماشي، أنا رح جيب كل شيء. على مهلك، يلا اهدي بس شوي. طولي بالك، على مهلك. اهدي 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 اهدي، خلاص اهدي بس شوي. طيب ما في مشكلة. ميزة قبل ميد بيلاقي حلول سريعة، بس ليش اجيتوا انتوا الاثنين؟ أنا بدي واحد. هذا بيكون أخي الصغير، من وقت كنا صغار ما بنفترق أبداً، وما بقدر إني أتركه لحاله ببلد غريب. يعني أنت ناوي تحل مشاكلك العائلية عندي أنا؟ إيه بس نحن هون بسبب أموركم العائلية. السيد أبلميد قال إنه ابنكم مانو طويل بال، وأنا وأخي لما نكون سوا بنشتغل أحسن. طيب بس في عندي شرط، أنا ما رح أدفع غير لواحد فيكم. مثل ما بتأمر. بس ممكن كل واحد منا ينام بغرفة؟ لأنه أخي بيشخر بالليل والبيت عندكم كبير.
هون في غرف كتيرة، بس كمان في شرط لهذا الشيء. غرفكن لازم تضل نظيفة ومرتبة. حالياً فيكن تبلشوا، بعدين منشوف شو بصير. شو؟ شو طلع ولد؟ السلطان حاكم العالم. الأصح سلطانة. بتجنن. شايف؟ ما أصغرها. شوف قديش حلوة. احملها. شبك يلا احملها الكسيفيتش. شو عم تحكي؟ خود احملها، مو هي الطفلة ولدت ببيتك هون؟ وانت رح تكون مثل العراب لإلها. انت قصدك تكون العراب تبعها؟ هي من غير دين. إذا ما في عند زليخة حليب لا إلى وحدة مشان ترضعها. وين رايح؟ بس لا تتركني لحالي معها. ما بعرف شو لازم أعمل. ما أنت بعينك شايف إنه ما في غيرك بيقدر ينتبه على هي الطفلة. طيب. صباح الخير يا بيك. روسي، مين بتكون؟ خادمي الجديد؟ صحيح، بعتوني لعندك وأنا أجيت لحتى رتب الغرفة، وكمان جبت لك شغلة من شان تصحى وما تضل تعبان. أوه، مشروب؟ للأسف ببلدكن هون ما بيلتقى. جربها. هاد شو؟ مية مخلل، رح ترتاح عليها فوراً بعد ما تشربها. ما رح تسمم؟ لا سمح الله يا بك. شو رأيك؟ هات. بصراحة عنا هاي أول شغلة بيعملوها الصبح. اسمع، مو انت روسي؟ معناها بتعرف وين منلاقي مشروب. سأل جماعتك ورح ادفع شو ما بتكون. ما بقدر أقول شي لأنه كانت غلطتي من الأول. أنا يلي بعتك على بيت باشكورت. واضح أنك مو مبسوط. قبل ميد، أنا بنبسط إذا برجع بشوفك ببيتي. وبتوقع أنه غولي خان كمان رح يطير من الفرح. لو بهالظروف الصعبة اللي مرقت عليه كنت معنا ما كنا وصلنا لهون. طيب شو رأيك ترجع؟ أنت بتعرف يا مصطفى بيك، أنا على طول كنت أعتبر حالي عندك الخادم المطيع، بس هلا الأصح إني ضل هنيك ببيت السيد باشكورت. إذا أنت شايف وجودك ببيت باشكورت من مصلحتك، أنا ما رح لومك على هذا الشيء. لا لا أبداً يا بيك، أنا ما كان هيك قصدي، بحلف لك. بس أنا ضروري ضل ببيت باشكورت مشانك أنت، لأنه بس بهالطريقة بقدر إني أشوف كل شيء وأعرف شو عم يخطط ضدك. مو مشكلة، رح نخلي كل شيء يبقى على حاله.
أكسانا، تعي لهون بدي فرجيكي شغلة. ليش عم تعيط هيك؟ شو رأيك؟ هذا سرير هزاز انت عملته؟ لكن مين رح يكون؟ بس ما كان في داعي، بكرها ولادتي. ما في مشكلة، خليها تستنى. مرحبا، مين في هون؟ تعالوا استلموا القمح. هدول جبتن لأطحنون. ايه منيح كتير. يلا ساعدني. أكسانا، شو صار لك؟ أنا تعبانة كتير. ماما وينك؟ تعي لهون بسرعة. ماما يلا يا حبيبتي يلا، على مهلك على مهلك. شوي شوي. ها برافو عليكي. يلا على مهلك، عدي على مهلك، انتبهي شوي شوي. ايوه هيك، خليها تتسطح. ايوه ارفعي رجليكي، تحركي على مهلك. برافو عليكي. ماما شو صار لها؟ شو صار لها؟ صار وقت ولادتها. طيب مو بكير انها تولد؟ في شغلات ما بتعرفها يا رومان، لما الرب يريد بصير الوقت. يلا، كيف حاسة حالك؟ قولي لي أكسانا، بلشتي تحسي بالطلق؟ عم تتوجعي بس ما في مشكلة بنتي، المهم إنك تتنفسي منيح، حاولي تاخدي نفس شوي شوي. ماما شو رأيك روح جيب الدكتور؟ لا ما في داعي، لحتى توصل على المدينة ولبين ما يجهز حاله وترجعوا بتكون ولدت بالسلامة. ماما بدها دكتور، مين رح يولدها؟ روقوا اهدى رومان، أنا بدبر حالي، مو مشكلة، بعرف ولدها. تنفسي. شو؟ فيودور، لازم ننادي لفيودور، هو بالضياعات وراه. ولا شو بدنا اياه؟ هو ما رح يساعدنا بشي، مندبر حالنا بلا. لو سمحت. طيب أكسانا ماشي، رح ناديله. أنا رح روح وقول له يجي لهون. ايه بس بسرعة لأنه لازم ترجع لهون، بدي مساعدتك هون أنا. ما رح طول. على مهلك بنتي، شوي شوي، روقي روقي يا بنتي، تنفسي.